وصحبي وهب لي ما في الخبر كرام قبلي زمنا من السماء خيل وجند نزوما إلى الرئيس الكرامة بسرا بخير وعيم سمناها من السماء خيل وجند نزوما إلى الرئيس الكرامة بسرا بخير وعيم ثم لدار إنسانا وخرا وكل منى من واس هبلنا وجالبات النقام نعم النبي هو الرسول نعم الذي جاد بزولنا بيرا بالجميل من ذكره والأقام آيات الله أحمد لا تتانا سرمدا ونرخوا سوي الهدى هنقتيها بالخلام آيات أحمد لا تتانا سرمدا ونرخوا سوي الهدى هنقتيها بالخلائم أرسله الله إلى كل الورى مرتلا ترمالي ينسيلا مدلسي تعلومي أكرم بسا لك الكتاب في هدى وثواب في الختاب والجواب من ربنا سي الخدام هو صفاء من كل داء لمن عليه تمادى ومن أبى أطريدا سامسة وندام وكل ساخ شنرادا في والم يتيدا بتوبات لا خردا من ربيع المنتقم وهو الذي من أدبر هنوا ما
وهو الذي من ثبت فيه ولم يلتفت سام لله يكن فاتا عند سكور الأكرم وهو الذي من اكتفى بتهوى ما قد كفى ولا يلاقي كل سبيل بالكرم أحمد بيهالا كتابي الذي على كل كتاب بنسيلا بكالكيل وبالفهم أحمد بيهالا كتابي الذي على كل كتاب بنزيلا بكالكيل وبالفهم أذكر ربي العظيم على كتابنا كيم وفصوفي بيولم وفي موسى تلفوم كتاب ربي الكتاب نسيسا لك الكتاب بيوشم تمني تاب وجالبات سقامي هو خليل وعبيد لي مخنيا لي عن تبيب به يحبني اللبيب يطلب خير اللقم هو خليل وعبيد لي مخنيا لي عن تبيب به يحبني اللبيب يطلب خير اللقم يا خير ذكر نزيلا من خير رب انزلا ليتقود النصرا من ذي البقاء والخدم يا خير ذكر الخبدا ممن سما يا بنا لخلد الرقدا سامن وخدم يا خير ذكر الخبدا ممن سما يا بنا لخلد الرقدا سامن وخدم يا خير ذكر الخبدا ممن سما يا بنا لخلد الرقدا سامن وخدم أنت رفيقي للجنان
خير ذكر موكم يا خير ذكر رتلا بفم ساكر ترى زغل سواي من خلا وليكن واكني يا خير منزل يريد ما خاب سات دابري ربي صفي فكري بك بخير طعامي يا خير سكر قد جمع خير العلوم وخوى لي الهداية ومنى مني أذى تومي يا خير سكر قد جمع لي هداية ومنى مني أذى تومي أنت سبيلي والأنيس ضيق فايق المقيس بخدمة الماء الرئيس مكيشي بالملائم يا خير سكر قمها ما سا قلبي فما هب لي كوني مفلحا بالمنزل المفاهم يا خير سكر قمها بالمنزل المفاهم بك سألت مالكي كوني نور سالكي وذن جساب نازل بمن جلا والمضام وأن يقود للنبي في أبد بالنخب سلامي المقرب بالانتهان والمقدم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أدي محمد فارس.